الرسالة دي ليك مش صدفة. واسأل مجرب. لو انت بتتعامل مع حد خسيس اوعى تبقى خسيس زيه عشان تعامله بنفس الخسة. ولو انت قابلت حد لباخ وبتتعامل معاه وهو بيلبخ عليك اوعى تتعلم اللبخ علشان تلبخ عليه وتبقى زيه وتاخد حقك. اوعى لو قابلت واحد بخيل معاك تبقى بخيل زيه عشان ترد له نفس الموقف اللي عامله معاك من بخله. اوعى لو قابلت واحد شر تبقى شر زيه عشان تعامله بنفس الشر اللي بيعاملك بيه. اوعى لو قابلت واحد اصفر خبيث قذر لباخ بيكره الخير ليك ولكل الناس اللي حواليه تبقى زيه علشان تبقى شبهه وتعامله نفس المعاملة. هتخسر نفسك، لانك في مرة هتحس انك انت ما انتش انت. النضيف اللي جواك هو نجح في انه يشيله ويغيره ويبدله لواحد قذر زيه. انسان بيحب الشر ما بيحبش الخير لحد، بيحب الشر للناس كلها، ما بيحبش يشوف حد فرحان. بيتخابس على الناس كلها وبينم مع الناس كلها وقذر مع الناس كلها ووحش مع الناس كلها. اوعى هتلم كل ده وكل الصفات ده هتبقى فيك وهتتحول من واحد نضيف لواحد وسخ. اوعى لقيت واحد زي ده ابعد عنه. اوعى تحط نفسك في مقارنة مع انت انضف منه مليون مرة وما يشرفش انك تعرفه. ابعد عنه هتتحول. الناس القذرة اللي حواليك دي والله العظيم هتخليك نسخة مستنسخة منها وفي الاخر مش هتلوم الا نفسك. انا لما بلاقي حد كده ببعد عنه. ما بحبش المشاكل، ما بحبش الشر، ما بحبش وجع الدماغ. حتى لو هصاحب جدران بيته واقعد لوحدي في البيت على قلب زي العسل. الوحدة لما اكون مخير فيها مش مجبر بتبقى احسن بكتير ما اكون مجبر عليها. بس لو هبقى مخير هختار الوحدة واقعد في البيت، حتى لو هنزل اقعد في كافيه مع نفسي واشرب كوباية القهوة ومزاجي حلو وعايش في سلام داخلي وخارجي وسلام نفسي. ابعد. انا خايف عليك. اسأل مجرب. والله العظيم انا لوحدي. والله انا من الشغل للبيت للكافيه لوحدي، ولو حد جه يقعد معايا اهلا وسهلا، بس حد يكون طيب من جواه نضيف جميل. احاول ان انا اخد منه الخير والحلو اللي عنده ده والوحش اسيبه له. انت حر فيما لم تضر. لو الشر والوحش اللي عنده ده هيطفح عليا انا وهبقى شبهه وهيأذيني الوحش اللي عنده ده بناقص منه. خليك لوحدك، عيش لوحدك، عيش مع نفسك. لكن اوعى تتعلم الصفات القذرة دي من الناس القذرة اللي انت بتقعد معاهم عشان تبقى شبههم. هتكتشف في الاخر انك بقيت نسخة منهم. عيش لوحدك، خليك لوحدك ومع نفسك، مالكش دعوة بحد. صدقني والله العظيم هتخسر كتير. خليك لوحدك. ابعد عنهم وبناقص من لما الكدابة.